بونجور بونجور صباح الخير واش راكم نهاركم مبروك ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم كامل بخير. الوغ بور موا الحمد لله سافا ميو دونك اليوم جي بخي كيما نقولوا مون كوراج افيك مي دو مان قلت باش ندير لكم لو مونتاج تاع هاد لا فيديو. دونك هنا كيما راكم تشوفوا رانا في وود جرين. دونك هنا رحت لهاد لو ماغازان اللي عنده دي يبيع دي زيبيس، يبيع با مال دو شوز. دونك انا نروح عنده سبيسيالمون باش نجيب من عنده الزبيب او ميم طون نشري هاد البوكس الكبير هذا تاع البارسلي تاع عنده كلش من كل نوع، تيم البازل براتيكمون عنده كامل لي زيبيس. en plus de ça رحت لعندو هكذا باش نجيب الزبيب. انا نحب هذاك الزبيب الصفر. دونك قلت j'ai vu ailleurs ما كانش d'habitude نشري عند تيسكو مي cette fois-ci j'ai pas trouvé. كي لقيت غير هذاك البراون هذاك ما نحبوش، يجي عنده ان غو بيزار شويه في طعامته. دونك انا حبيت ناكل هكا مسفوف بالزبيب هذاك الصفر تشاهيتو. دونك شقيت حتى لعندو أنا والمسيو صباح ونا ديبوزي لي زونفون ورحنا لتما. دونك شوفوا لي في شوفوا واش عنده. هو جاي في وود جرين الكامل كي تكملوا كامل وود جرين يقابلكم هذاك لو بارك. هو دورو على لا دغوات تاعكم. دونك تمشوا شويه برك هكا تلقاوه هو جاي على الطريق باين. اون بليس دو سا يعني عنده بامال دو شوز. شوفوا هنا القرفة عود يعني عنده شوفوا هكا لي غرون باكي تو. دونك هنا شغل هو يبيع هادو لي غرون باكي ويبيع او ميم طون هادوك الصغار لي بوتي ساشي. دونك كيما تحبوا. قلت لكم عنده كلش يعني عنده الروز، عنده اوسي شوفوا لي زيبيس من كل نوع. عنده اوسي ميم اللوز. انا دابيتود نروح نشري من عنده اللوز اوسي. دونك فوالا البنات يعني تلقاو عنده الكاوكاو اللوز الجوز كلش براتيكمون كلش عنده. وعنده قلت لكم يعني يبيع سادير هادوك هادو لي ساشي الكبار او ميم طون يبيع لي ساشي صغار. دونك فوالا درت لكم يعني جوله خفيفه هكا. كنت عارفه دوكا مع الكونفينمون سادير الناس ما تقدريش كيفاش تفيلمي اليز. دونك انا ولا جي في مون بوسيبل درت لكم هكا نظره برك سي بور لي جون اللي ما يعرفوش ولا اللي يسكنوا في هذوك لي زونفيرون يحبوا هكا يشرو دي تروك كيما هاكو تشوفوا. دونك فوالا البنات شوفوا هنايا راني نوري لكم جيساي دو فو مونطري لو ماكسيموم. قلت لكم سي ان بو ديفيسيل راكو تعرفوا سيدير ما تاخديش وقتك بزاف في لو ماغازان شغل وني اوبليجي داشتي دو سورتير. دونك انا لو طون كي كنت قاعده هكذا نشري نقلب واش كان خاصني. دونك جي بروفيتي قلت يعني نبارطاجيه معاكم. دونك فوالا لي في هاد الفيديو درتها قبل ما نمرض. شوفوا هنايا كاين اللوز مرحي. فوالا هامليك اللوز يفيلي اللوز مقشر ماشي مقشر الكاوكاو اونسي عنده يعني انواع واشكال. وشنو جي روماركي لي بري فريمون زادو في كلش. باسكو انا قلت لكم هذا ما نروح نشري عنده كنت شافيه على لي بري تاعو. دونك زادو بزاف بزاف يعني بارابور على واش كان كاين. Désolée les filles pour la voix. Là, je fais mon possible. راني نهضر شويه ديفيسيلمون مي معليش. على جالكم حبيباتي قلت هكا نضرب عليكم طلة او موان باش نتوحشتكم ولا غير توحشتكم. ميرسي بوكو على لي ميساج تاعكم اوسي اللي بعثتولي اللي سقسيتو عليا. قول لكم ربي ان شاء الله يعطيكم الخير تسقسي عليكم الجنة ان شاء الله. دونك c'est très gentil de votre part. والله ça fait plaisir هكا des gens اللي يحبوك يسقسوا عليك. والله ça me fait vraiment plaisir. يعطيكم الصحة إن شاء الله. الو فوالا اللي فيه أنا درت لكم دارة هكا خفيفة. شوفوا واش عنده هاد لي زيبيس تاع البرياني أوسي. دونك هادو أوسي دي زيبيس. شوفوا أنا ديت من هادو زي دي زيبيس خادمينهم هما سي دي ميلونج. شوفوا هنايا تاع الكباب تاع أنا ديت هادي تاع الكباب ايتو. كاين تاع البرغر أوسي كاين بيري بيري حارة. كوا انكور كاين هادو شوفوا طوندوري. دونك لا جيلاتين أوسي. دونك براتيكمون قلت لكم عندهم بزاف الحاجات. ولقيت أوسي عندهم واحد لا سوربريز. دونك خليكم تشوفوا شوية ونعاود نولي لكم كي نلحقوا لهاديك لا سوربريز.
فوالا لي في شوفوا واش لقيت الزلابية مون ديو مون ديو ما نحكي لكم جيتي توت كونطون الوغ كو مون ماري قال لي بالك ما تلقايهاش كروستيونط قلت له شوف نلقاها ما نلقاهاش نديها قلت له نديها ومن بعد نشوفوا واش نقول لكم والله غير شهيتكم في الجنة بوغ لي جون اللي يحبوا الزلابية هذه رقيقة اورانج انا واش نقول نموت عليهم دونك جاتني بنينة بنينة وكروستيونط والله ما تأمنوا تقولوا زعما شغل قديمة ولا جديدة جديدة فريمون كروستيونط هادو سي الحلاوي تاعهم جو بونس تاع لي باكستان ولا كيك شوز كوم سا ليسونسيال جو لي زي غوتي ما عندهم حتى معنى يعني ماشي كيما الحلويات تاعنا شغل اون بات ودايرين لها الكولورون ودايرين لها اشكال دونك فوالا واش نقول لكم على الزلابيه يا لي فيلي تحوس على الزلابيه تروح على هذا المغازان بنينه بنينه كون جو دي بنينه بنينه وكروستيون قلت لكم والله غير تقولوا هداك وين وجدت دونك حبيت نبارطاجيها معكم قلت بالك كاش وحده راهي تتشهى ولا راهي تما قلت لكم في لافان تاع وود جرين اون فاس لهذاك لو بارك دوري على لا دغوات تاعك تمشي غير شويه برك ابخي واحد لو ماغازان اللي يبيع الرنجيلات جوست بينو وبينو الطريق هذا ما كان دونك سي ان ماغازان باين ليسونسيال مفتوح عنده الخضره على برا والداخل هاوليك شوفوا هنا عندهم العنبر ايتو عندهم امله شكون تشفى لها امله دونك عندهم هما كامل العقاقر هادو كيما راكم تشوفوا دونك فوالا لي في قلت نبارطاجي معاكم يعني مليح هاد لو ماغازان الواحد يحطو في بالو كي تخصو هكذا عفسة ولا بوكو بلوس عنده هادوك يعني اللي تحب الحلبة اللي تحب هاد العفايس دونك تلقى عنده هنا عنده هادي تاع الحنة هادي شوفوا انا كنت نحبهم هادو هايلين كنت نديرهم هكا في العيد دونك فوالا عندهم ميم الحنة شوفوهم باكي دونك فوالا لي في ودوكا ندخلوا للدار باش هكذا نبارطاجي معكم سكو جي اشتي ومن بعدا اون فا فيغ اونصومبل ان غاتو هنا المسيو راهو شاد الساشيات ورايح دونك فوالا لي في انا بعد ما ادخلنا للدار شوفوا لا بروميير دي شوز شريت الرند دونك شوفوا لي فوي تاع الباي ليف دونك هذا لو غران باكي دابتوت نشري تيسكو هذاك الصغير دونك هنا شريت هذا لو غران باكي وشريت بيان سور اللي رحت على جالو لا هاوليك الزبيب هذا يعني سولطانة جولدن سولطانة 800 غرام راهو 449 دونك ديت هاد لو باكي شوفوا شحال شباب هايل يعني صفر يشهي يعني ما انا كنت نحب هذاك الكبير يعني اللي يجي فريمون كبير ما كاش Alors j'ai pris aussi هذا pour les marinades هكا كي نديرو les grillades et tout واش خديت تاني aussi bon هذا خداه مون ماري موت على بيري بيري هذا aussi شوية سبايسي دونك قلت لكم عندهم لي زيبيس واش نحكي لكم يعني اللي تحب بزاف لي زيبيس راح ديري رايك تما دونك شوفوا جي بري aussi هذا كوم انا تشوفوني بلي نحب بزاف نطيب بالبارسلي دونك هاد شوفوا البوكس هاد الكبير سالمون ب3.99 دونك انا هذا نحبه بزاف كنت نحبطو اوسي لماميغ اللي نقدم لها تحيه نقول لها توحشتك ماما توحشتك دونك فوالا هنا هادو معشوقات مون ماري باش نقول لكم يموت على هادو انا ما نحبهمش ما نكذبش عليكم يجوني بزاف سبايسي وشغل ما باليش ماكله مغنجقه ما نحبش انا ماكله مغنجقه هو يموت على هذا بيرياني مع هذاك شغل شريت قلت له شريت حاجه بلا دجاج دونك فوالا لي في هو داهم هادو ليه فوالا qu'est-ce que j'ai pris aussi bon voilà هنا خديت هادو تاع البوراك شنو جو هادو صغار سادير واجدين تمتم ولا تحبي ديري بهم ميم يعني السمسة دونك الفورما تاعهم يعني صغيرة يعني سي تري براتيك كوا واش خديت اوسي تيرميريك دونك كان خلاص لي كركما فوالا ديت اوسي ان باكي وشريت اوسي هادو لي في بوف باستري
دونك هادو واجدين سي دي كاري صدق واحد هكا دي فوا نحو بهم حصلة كيما نقولوا في الفطور ولا واحد يديرهم كوم دي ميني بيتزا ولا ديروا فوقهم واش حبيتو دونك فوالا وخديت اوسي لي في هادو بون هاي الاكس لافيا عاودت ولات دونك جي بخي هاد لو بوكس دونك لو بوكس يفي 2 باوند 18 دونك واش نقول لكم بنينه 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 شاهدكم في الجنه ان شاء الله ان شاء الله الا دزتو من تما خذوا ان باكي دونك فوالا لي في هنا قعدت حاجه الاخرى دونك جي بخي اوسي شوفوا لي في هاي جايه جي بخي اوسي البسباس هذا اللي كان في الجزائر البسباس هو اونغوبي شغلكم دي فيه هكا من الفوق كي الحلوه كوا يجي شباب يعني في الطمينه هكا وعنده لو غو تاع البسباس الداخل وحنا واش نقول لكم راح تجي غير درت الطعام دونك فوالا درت شي مسفوش واش نقول لكم جاي شهي فطرنا به انا والمسيو كوم لي زونفون كانوا في السكول دونك فوالا البنات درت شويه مسفوف بهذاك الزبيب يعني ما خليتوش في قلبي فوالا درت له شويه ديكوريتو من الفوق ودوك نبداو لو غاتو اللي حنديرو اليوم دونك سي ان غاتو اللي تخي فاسيل دونك شوفوا لي فيه هنايا عندي كيله دونك انا جبري كيلت بالكاس شوفوا عندي كيله سكر كيله تاع لي زو وكيله تاع الزبده اللي دخلت لها شويه تاع الزيت وهنا عندي زوج مغارف تاع مايزينا هنا نسحقوا ان باكي دمي تاع لا ليفور شيميك ووحده تاع سكر فانيي دونك فوالا هاد لو غاتو سي لو غاتو تاع سكرفاج ولا لو غاتو على كونفيتور سي ان غاتو تري فاسيل هنا نسحقوا شويه رشه تاع الملح ولا فارين بيان سور باش نطمو لو غاتو تاعنا دونك قلت لكم لي في هاد لو غاتو ما كاش اللي ما يعرفوش يعني كانوا تاع زمان قديم قديم اللي ندار بلا كونفيتور تاع دابغيكو مي انا اليوم جو في شونجي دونك نبداو على بركه الله هنا نحكموا لي زو دونك انا هذاك لو فيغ تاعي رفد لي 5 حبات تاع البيض دونك نحطوا البيض تاعنا هنا نفتحوا لو باكي تاع سكر فانيي تاعنا نخلطوه مع الكاس تاع السكر فوالا دونك وليت تحب تنقّص دير ان فيغ موان ان دوا تنقّص له باسكو باغ لا سويت راح نزيدو نديرو له لا كونفيتور دونك ديروا ان فيغ موان ان دوا لي في نخلطوا مليح هذاك البيض تاعنا مع هذاك السكر باش هكا يذوب لنا مليح هذاك السكر ونزيدو الزبده اللي تكون دايبه ونخلوها تبرد بيان سور قلت لكم بريسك زيدوا لها غير واحد الان دوا تاع الزيت واللي تحب ديرو بالزيت هو دو بريفيرونس الزبده باسكو يجي بزاف بنين ويجي طري دونك حنا نزيدو هادوك لي 2 كويير تاع المايزينا تاعنا نديروهم بيان بومبي لي في هكا باش يعني لو غاتو تاعنا يجي خفيف خفيف واش نقول لكم بنين بنين يعني هذا غاتو قديم ما كاش اللي ما يعرفوش يعني ملي كنا صغار يعني كامل يعني العائلات يديروه دونك هنا نبداو نديرو لو بروميير فيغ تاع لا فارين شوفوا نصيروه بيان سور كوم دابيتود هنا زربت لكم شويه لا فيديو باسكو جات فريمون طويله هنا شوفوا لي في انا راح ندير ان باكي دمي تاع لا ليفور شيميك دونك اللي تحبوا يجيها طري لداخل دير له ان باكي دمي اللي تحبوا تجي شويه كروستيون à l'intérieur دونك ديرلو اونلي واحده برك تاع لا ليفور شيميك ان شاء الله تكونوا فهمتوني قلت لكم انا درت ان باكي دمي باش يجيني خفيف اللي تحبوا تجي شويه كروستيون ديرلو سولمون ان باكي دو ليفور شيميك بيان سور نسيروهم هكذا باش ما يقعدوناش لي غرومون على الانتيريور ونخلطوا كامل المقادير كيف كيف ما ننساوش الرشه تاع الملح بيان سور هكا باش لو غاتو تاعنا ما يجيناش مسوس يجي بنين ونخلطوا كامل كلش كيف كيف هكذا افيك ان فوي فوالا لي في وهنا راح ندير لو دوزيام فيغ توجور نسيروا لا فارين تاعنا هكا يعني باش لو غاتو تاعنا يجي مهوي على الانتيريور ما يجيناش معجن ما يجيش لداخل ثقيل اي تو ونخلطو كامل كيف كيف هكذا بالعقل بالعقل حتى يعني تتجانس لنا يتجانسوا بلوتو كامل هادوك المقادير دونك ان شاء الله ان شاء الله تكونوا تسمعوا فيا مليح باسكو فريمون لا فوا تاعي ما نحكي لكمش دونك شوفوا لي في هكذا نخلطهم مليح مليح شوفوا هادو من هنايا يعني مازال محتاج هنا سي لو تروازيام فيغ انا جي في اكسبري باش هكذا نكيت لكم بلي فيغ يعني باش نعطيكم مقادير مضبوطه باسكو كاين اللي ما كيرش بالفيغ يدير ديريكتومون لا فارين ويشوف دونك دو بريفيرونس
هكذا جي في اكسبري باش ندير بلي فيغ باش تجي يعني ساهل وتجيكم يعني مقادير مضبوطه، باسكو كاين اللي شغل بالك ديروا ناقص فرينه ولا يعني ما ينجحلهاش. مالغري كو هاد لو غاتو يعني راهو معروف، ما كاينش اللي ما تعرفش لا غوسيت ديالو. ابار كو انايا هنا شوفوا لي في درت 3 فيغ اي دمي. دونك فوالا باش نعاونوا المقادير برك. هنا درت 3 فيغ اي دمي، دونك الكيله تاعهم 3 فيغ اي دمي. فوالا توجور بلو ميم فيغ اللي كيلنا به السكر والبيض تاعنا والزبده. دونك قلت لكم لي في هاد لو غاتو انا برك اليوم حنعطيلو يعني اللمسه ديالي انا كيفاش انا نحب نديرو، بدلت له يعني شويه برك ماشي حاجه. ودوك تشوفوا باغ لا سويت يعني كيفاش الشكل تاعو يخرج بزاف بزاف شباب. دونك شوفوا لي في هذا هو القوام تاع لاباط تاعنا، ما تجيش يابسه وما تجيش طريه بزاف. فوالا شوفوا كيفاش تجي. فوالا هذا هو القوام. هنا نحي واحد نقولوا 2 à 3 كويير هادو لي باغ لا سويت يعني نسكرفتوهم هكا من الفوق اللي نزيدو لهم لا فارين. دونك هنا جي بري لا دوزيام كويير. فوالا ومن بعد باغ لا سويت يعني نزيدو لها لا فارين باش هكذا يعني نسكرفتوها من الفوق. فوالا البنات شوفوا هنا هادي دوك نزيد لها هكداك واحد ابوبخي واحد نص كاس ولا ربع كاس تاع الفرينه. فوالا ربع برك كاس تاع الفرينه ونعجنها مليح، يعني نرجعوها لازم تيبسنا شويه هذيك لاباط باش باغ لا سويت تجينا ساهله كي نسكرفتوها هكذا من الفوق. دونك نعجنها مليح ندخلها كامل هذيك لا فارين تاعنا، ومن بعد كاسكو جو في نديرها في الفريجيدار يعني باش تشد لي روحها، ولا تحبوا ديروها في كونجيلاتور سي اونكور ميو باش تشد لكم بيان روحها باش مع الاخر تجيكم فاسيل كي يعني ترابيوها هكا من الفوق. دونك فوالا ندخل لها كامل هذيك لا فارين تاعي. فوالا شوفوا كيفاش ولات يعني يبست شويه ونديرها في الفريجيدير. هنا نحكموا لو مول تاعنا لا فيه. انا درت له كامل ساير داير لو بابي كويسون هكا يعني باش هذيك لا كونفيتور اللي راح نديروها من الفوق ما تنحرقناش في لي بوردور، ولي بوردور تاعنا يعني ما ينحرقوناش. دونك شوفوا البنات حطيت لاباط تاعي ندير شويه الزيت في يدي باش نقدر نمشي لاباط تاعنا. دونك لي في هاد لا كونتيتي درتها في هاد لو مول الكبير باسكو انا ما نحبوش يجيني عالي بزاف. دونك اللي تحبوا تجيها عالي بزاف ما ديروش في مول كبير كيما ديالي. شوفوا انا المول تاعي كبير، دونك قلت لكم درتها في هاد لو مول باش ما تجينيش عاليه بزاف. كيما راكم تشوفوا نسوي كامل هذاك السطح الفوقاني هكذا درناه بالمغرفه هكا تاع السيليكون. وهنا شوفوا لي في انا حنبدل حندير لا كونفيتور دو فريز يعني حكمت هكا مغرفه زدت لها زوج مغارف تاع مزهر وحركتها شوفوا مليح حتى انطلقت لي مليح مليح. دونك هذا قلت لكم انا راح نديرو باللمسه تاعي ما درتلوش لا كونفيتور دابريكو، درت له لا كونفيتور دو فريز يعني نبدلوا له شويه الشكل اللي تحب دير له واش تحب هذا يعني هذه تقعد اذواق. اليوم برك انا جو لي شونجي بلا بريكو تاني يجي شكل شباب والبنه بزاف بزاف بنين يعني يعطي له بنه بزاف بنينه. شوفوا هنايا قلت لكم لي في علاش درنا لو بابي كويسون باش هكا لي بوردور تاعنا ما ينحرقولناش. دونك نطلع كامل هذاك البابي كويسون على لاباط تاعي باش ما تنحرقش هذيك لا كونفيتور. فوالا البنات واللي ما عندهاش بابي كويسون ما تلحقيش برك لا كونفيتور للطرف. شوفوا هنايا هاد سادير البوكس تاع لا كونفيتور خليت منه شويه برك ابري واحد 2 مغارف. هنا البنات بعد ما طليت كامل هذيك لا كونفيتور تاعي جمدت لي شويه لاباط حكمت سكرفاج وسكرفشتها هكذا كامل كامل من الفوق. فوالا دونك اللي عندها سكرفاج هذاك طويل انا عندي هذا برك دونك خرجوا لي شويه صغار. دونك اللي عندها هذاك اللي يجي شويه طويل يخرجوا طوال كل وحده يعني كيفاش تحب تسكرفد. دونك هنا البنات شوفوا هذه هي اللمسه تاعي تاني دوزيام. انا ندير لها هذا شوفوا عندي هذا مخلط بين اللوز وشويه نواه كاجو اوسي. دونك قلت لكم هذه تاني اللمسه ديالي. انا نحب ندير له هكا شويه هاد لو ميلونج دو نوتس من الفوق فريمون يعطي له واحد البنه واش نقول لكم. هنا البنات بعد ما درت لو غاتو تاعي طابلي
زدت طلعته من الفوغ يعني باش يتحمر لي غير شويه هذاك الكاوكاو من الفوغ، نحيلو هذاك لو بابي كويسون ونقطعو ونوريه لكم في طبق التقديم. دونك لي في قبل ما تنحوا لو غاتو تاعكم دخلوا الموس لداخل كي تشوفوا خرج ناشف. دونك هذاك هو يعني طاب. وشوفوا هنايا ديكوريتو افيك دي سوريس كونفي، وهذا درت له شويه سكر غلاس من الفوق. دونك هاوليك الشكل تاعو النهائي. واش نقول لكم البنات جا بزاف بزاف بنين، وجا يعني شوفوا الشكل تاعو الشباب الوغ كو هو راكو شفتو سي ان غاتو يعني تري تري فاسيل ما فيه والو. وشنو يعني الشكل تاعو تاع شباب وبريزونطابل ايتو وساهل أكوستو ما ياخدش الوقت، وما فيهش يعني مقادير بزاف كبار. يعني وتقدروا تستغناو يعني على هادوك لي نوت كيما تحبوا. دونك شوفوا هنايا قسمت لكم حبيبه باش تشوفوا شتو كيفاش تقسم جا فريمون يدوب في الفم. شوفوا الداخل كيفاش جا بنين. واش نقول لكم كيما يقولوا هشيش الله الله. دونك فوالا البنات، هذه هي لا غوسيت دوجوردي. شوفوا كيفاش جا. ان شاء الله تعجبكم. ما تنساونيش توجور افيك ان كومونتير اي اوسي ان جيم. ونقول لكم à très bientôt. باي.